Audio Jungle. من يصدق أن هذا الأرخبيل المترامي في مياه المحيط الهندي والذي ظل يعاني الفقر المضجع والصراعات العرقية والإثنية سوف يأتي عليه يوما ويتحول إلى نمر اقتصادي يصول ويجول مع الكبار في غابة الاقتصاد العالمي، وفي ذات الوقت يصبح واحة للأمن والأمان؟ إنها ماليزيا يا سادة التي حققت هذا التحول المدهش في وقت قياسي، والسر يكمن في تلك الشجرة ذات الهامة المرتفعة التي تعطي بلا حساب لمن طلب ودها. لقد أطلقت ماليزيا ثورتها الاقتصادية اعتمادا على منتج واحد من منتجات هذه الشجرة، ألا وهو الزيت، وأبهرت ثورتها العالم قاطبة. وكانت الجزائر قد تابعت عن كثب سر نجاح التجربة الماليزية، خاصة أن الجزائر في الوقت الحاضر تصنف باعتبارها واحدة من أهم دول العالم التي تجود فيها زراعة غير نوع من أنواع هذه الشجرة المباركة. ومؤخرا أعلنت الحكومة الجزائرية عن تفعيل استراتيجية استثمارية طموحة للاستفادة من ثروة النخيل الهائلة التي تمتلكها والبدء في إنتاج الزيت. فهل حقا تستطيع الجزائر أن تصبح نمر إفريقيا الاقتصادي من باب التوسع بإنتاج زيت النخيل الذي ثبت أنه ليس منتوج اقتصادي مهم وكفى، بل وأيضا منتوج استراتيجي أهم، كما سنبين في هذا التقرير الحصري المصور؟ هيا بنا نكشف المزيد من التفاصيل. أهلا بكم وكل التحية لحضرتكم. عقب الاستقلال عن التاج البريطاني بدأت الحكومة الانتقالية في ماليزيا البحث عن مصادر جديدة لتنمية اقتصادها، خاصة أن الثروات الطبيعية في الأرخبيل الماليزي محدودة للغاية. وفي سبعينيات القرن الماضي انطلق ما يعرف ببرنامج التنويع الحكومي للحد من اعتماد ماليزيا على المطاط والقصدير، بالتزامن مع تنفيذ مخطط لاستصلاح آلاف الهكتارات من الأراضي عن طريق غرس شتلات النخيل. وعقب تولي مهاتير محمد حكم البلاد تحول هذا المخطط إلى مشروع قومي من خلال دعم وتشجيع أصحاب الأعمال الصغيرة للمشاركة الفاعلة في المشروع وتحقيق هدفين رئيسيين: الأول التوسع بإنتاج زيت النخيل وجعله قاطرة الاقتصاد الوطني، والثاني القضاء على الفقر بين السكان المحليين. وفي وقت وجيز حققت التجربة الماليزية ثمارها الطيبة، وأصبحت ماليزيا ليس فقط قطب اقتصادي عالمي، ولكن أيضا تتحكم في سوق هذا المنتوج الحيوي واستخدامه كسلاح استراتيجي ذو تأثير كبير في اتخاذ القرارات الدولية المصيرية. خذ مثالا: إبان أزمة الغذاء العالمية الأخيرة على خلفية الغزو الروسي لأوكرانيا، اتخذت الحكومة الماليزية قرارا بلعب دور عالمي فاعل للتخفيف من الضغوط على أسعار الأغذية، وذلك بالحد من عمليات خلط زيت النخيل مع وقود الديزل لإنتاج الوقود الحيوي، وأيضا خفض ضريبة الصادرات على زيت النخيل. وكان لهذا القرار مردود طيب اعترفت به كل الهيئات والمؤسسات الدولية المتخصصة في اقتصاديات الغذاء. جدير بالإشارة أن نخيل ماليزيا الذي يعول عليه في إنتاج الزيوت يغطي مساحة 4,500,000 هكتارا، أي ما يعادل 17,000 ميل مربع، يعمل بها نحو 570,000 فردا.
ويتجاوز إنتاجها السنوي 17,700,000 طنا. يصدر نحو 60% منه إلى الصين ودول الاتحاد الأوروبي، وكذا الولايات المتحدة الأمريكية والهند وباكستان. وفي إطار العلاقات الطيبة القائمة الآن بين الجزائر وماليزيا، أفصحت الجزائر عن نيتها التوسع بإنتاج زيت النخيل والسير على خطى التجربة الماليزية، ولكن وفقا لمعطيات البيئة المحلية. وكشف السيد محمد عارف بن أحمد تهاريم القائم بالأعمال في السفارة الماليزية بالجزائر عن وجود مباحثات جادة حول إنتاج زيت النخيل الماليزي في الجزائر لتسويقه محليا وتوزيعه في الأسواق الإفريقية. وأكد رئيس الغرفة الجزائرية للتجارة والصناعة على وجود اجتماعات وتوافقات في هذا المجال مع الطرف الماليزي، ممثلا في المجلس الماليزي لزيت النخيل، وهو الوكالة الحكومية المسؤولة عن تعزيز وتطوير قطاع زيت النخيل في عموم ماليزيا. وبحسب السيد رسلان عبد الله الخبير في قطاع إنتاج الزيوت والعضو في المجلس الماليزي لزيت النخيل، فإن نخيل دقلانور الذي تمتلك الواحات الجزائرية ثروة هائلة منه يمكن أن يكون مصدرا لاستخلاص الزيوت بنسبة اقتصادية جيدة وجودة تنافسية عالية. وقبيل نهاية ولايته الوزارية أعلن السيد أحمد زغدار وزير الصناعة الجزائري عن انطلاق مشروع ضخم لإنتاج الزيوت محليا، وهو مجمع الزيوت الغذائية كتامة إقري فود في ولاية جيجل، والذي يستهدف تحويل الجزائر إلى أحد أكبر مصدري زيت المائدة في العالم، مؤكدا على أن الجمهورية الجزائرية صارت تمتلك كل المقومات لتحقيق ذلك. والسؤال الذي يطرح نفسه: ما هي أهم الثمار التي يمكن للجزائر تحقيقها بالتوجه نحو التجربة الماليزية في إنتاج الزيوت من النخيل؟ أولاً، لأن هذه المادة صارت من أهم المواد الاستراتيجية التي يمكن الاعتماد عليها لتفادي أي اضطرابات قد يشهدها سوق الغذاء العالمي، بل والذهاب أبعد من ذلك بالتأثير في القرارات الأممية المتعلقة بالعديد من القضايا الدولية ذات الصلة، ليس فقط بالغذاء الذي يستهلك أكثر من 40 مليون طن من زيت النخيل سنويا، ولكن أيضا سوق الطاقة الحيوية، حيث أن زيت النخيل من أهم مصادر وقود الديزل الحيوي بما يتجاوز 1,000,000 طن سنويا. كما أنه يدخل في كثير من الصناعات الأخرى، ومنها صناعة مستحضرات التجميل والعناية بالبشرة. ويصنف الزيت المستخرج من نواة ثمرة النخيل باعتباره أحد أهم وأغلى الزيوت العطرية. ثانيا، وفرة المادة الخام، والتي تتمثل في آلاف بل بالأحرى ملايين الهكتارات المزروعة بالنخيل، والتي تنتشر في ربوع المعمورة الجزائرية بما فيها مناطق الجنوب الصحراوي، حيث الواحات العامرة التي تجود بزراعة النخيل. ثالثا، توفير الآلاف من فرص العمل ذات العائد المجدي، والتوسع في قاعدة المشاريع الصغيرة للأسر والمجموعات الشبابية، ومن ثم الحد من الفقر والقضاء على الإشكالية المزمنة للبطالة. رابعا، تحقيق عائد اقتصادي معتبر من حصيلة العملات الحرة يضاف إلى خزينة البنك الوطني المركزي، ويدفع معدلات التضخم إلى التراجع، ومن ثم يساهم في نمو الاقتصاد الجزائري. نرحب بتعليقات مشاهدينا الكرام، ونأمل أن تتسم التعليقات بالآراء الجادة التي تحظى منا بكل تقدير واحترام. ولا تنسوا الدعم والاشتراك في القناة.